عمري في اللي يخيب. الناس عليا تملي بصة وفاكرين ان انا بيه، وانا حالي والله ربنا لوحده اللي عالم بيه. ما تشيلوا عينكم من عليا وسيبوني في اللي انا فيه. كنت اسد بس الحسد نزلني 7 خلاني دايما مكتئب وانا شاب زي الواد. بعد ما كنت بكيت وبيه بقى ناقص اخد قرار، هموت